هل شاركنا في الهجرة؟ هل شاركنا في الجهاد؟ هل حضرنا بدر، أحد، يوم المجاعة؟ والله ليلة من ليالي الصحابة المخيفة إنها تساوي أعمالنا جميعا. والله ليلة حذيفة سمع الصحابة يتباكون، يجون بحذيفة يقول تعال يا حذيفة اخبرنا بليلتك في الأحزاب في الخندق، أصابنا جوع وخوف وبرد، وذكر أشياء. قال فقام صلى الله عليه وسلم والقوم يعني أبو سفيان والأحزاب 30,000 ورا الخندق في مجاعة وخوف وموت. قال صلى الله عليه وسلم من يأتيني بخبر القوم؟ بالله عليك لو قيل لك وأنت جائع وخايف وتعبان والظلام شديد ما تستطيع ترى، يقول حذيفة والله ما أرى مد يدي في الليل، ويقال لك انغمس في 30,000 وأعطنا خبر 30,000 مقاتل 30,000 جيش. فسكت الناس، يقول من يأتيني بخبر القوم وله الجنة؟ سكتوا، حتى الجنة عرض ذاك الوقت سكتوا جوع وخوف. قال من يأتيني بخبر القوم وله الجنة؟ ثاني مرة سكت، ثالث مرة من يأتيني بخبر القوم وله الجنة؟ قال حذيفة أنا يا رسول الله. قال اذهب. يقول حذيفة ذهبت وأنا جائع وفي برد، الله يقول سبحانه وتعالى وأرسلنا جنودا ريحا وجنودا لم تروه وكان الله بما تعملون بصيرا. الريح في الجهة في الخندق أمتار تقتلع الخيام وتقطعها في السماء على الكفار وتقلب القدور، شوف القدور فيها القعدان الجمال تقلبها وتكفئها، وعند الصحابة باردة فقط نسيم أمتار فقط. قال كنت أحبو مرة وأسقط مرة وأقوم مرة حتى دخلت في القوم، فلما صرت وسط القوم وإذا الريح تكفئ القدور تقلب القدور وإذا تأخذ الخيام وتمزقها في الهواء. قال أبو سفيان قائدهم هذا عسكري محنك أبو سفيان ابن حرب، قال يا قوم داهيه لا آمن أن محمد عليه الصلاة والسلام يرسل عينا في هذا الظلام، فكل منكم يتفقد صاحبه. قال حذيفة قمت أنا بادرت قلت صاحبي بجانب من؟ قال فلان، قلت اسكت من؟ قال فقال اسكت شو أرسله أصلا أمين السر هذا. قال فسكتهم. قال فسمعت يقول ألا إني مرتحل، هذا خبر عسكري مهم، ومن شاء منكم أن يرتحل فليرتحل، وإن الريح لم تبقي لنا شيء إلا أغنى، وإني ذاهب إلى مكة. قال فعدت إلى رسول الله سلم بالبشرى فأتيت يصلي في الليل فأحس بي فأدخلني في الشملة أدخل معه في اللحاف. قال فلما سلم دعا لي وبرك علي وأثنى واستقبل فأخبرته وبشرته عليه الصلاة والسلام، فقر فرفع يديه ودعا هذه ليلة كافية. من من يقوم مثل هذه؟ من الآن الحين إذا صلينا الله يبيض وجوهنا جميعا إذا صلينا في المسجد ومكيفات وفي راحة بشرك وأوقات، وإذا طول لمن تهب لا تطول لا تعذبنا، الله الله أفتنا أنت تتق الله فينا خف الله فينا.